السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ça va؟ الحمد لله. لا يحلو الكلام إلا بالصلاة والسلام على خير الأنام. البنات، الإخوة، الأخوات، واش راكم؟ ça va؟ الحمد لله. البنات، حبيت برك نوري لكم un petit salon برا في الزنقة، un petit salon. Regardez البنات، regardez، regardez البنات، ما شاء الله يا البنات. Voilà البنات، رانا رايحين. واش راكم؟ Ça va؟ الحمد لله. سمحوا لي، كنت لاتيا نوري لكم aujourd'hui un vlog جديد، une vidéo جديده. رانا رايحين نتجولوا شويه انا وراجلي، نتمشاو شويه parce qu'il fait un peu frais, un peu fait beau mais un peu frais, mais الحمد لله. Voilà البنات، voilà راني نتمشى ونوري لكم الاجواء والمناظر الخلابه يا البنات. Le calme, le calme, le calme، ما شاء الله. يوميات تاعنا، خرجنا نديرو شويه un petit, oui, le calme absolu وخرجنا نتمشاو. شوفوا شوفوا يا البنات كيفاش الدنيا نقيه. شوفوا شوفوا، الدنيا نقيه. Tout le monde, aujourd'hui c'est le mercredi. دعوة toujours هما toute la semaine هكذا، toute la semaine le calme, toute la semaine, toute la semaine ما كاش الحس بزاف. Voilà البنات، et راني نتمشى وراني نهضروا ونقصروا انا وراجلي، وحبيت برك نشترك معاكم ونوري لكم الاجواء. شوفوا الشجر يا البنات، شوفوا الحس تاع، voilà هذه الطريق اللي نروحوا منها والطريق اللي نجوزوا منها. À chaque fois نديرو الحق. اليوم الموضوع تاعنا كنا هضرنا على المساج وعاودنا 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 يا البنات. نقول لكم مره واحده اخرى سمحوا لي على المساج. باش نبدا لكم ال massage j'ai pas pu، ما كانش عندي الوقت، ومع الموت تاع يما الله يرحمها ما قدرتش كاع، فشلت. ما نكذبش عليكم يا البنات، صدقوني غير فشلت، ما قدرتش كيفاش ندير les vidéos ولا فشلت، كي شغل فشل فيا الدم وفشل. والحمد لله اليوم رانا الحمد لله هنا شويه، on a repris والحمد لله، ورانا نبداو ان شاء الله بالعقل بالعقل. سعفوني وسمحوا لي encore une fois parce que tellement que j'avais pas le temps، سبحان الله، الوقت ما كانش وتاني ما كانش الخاطر باش نوض وندير، فشلو قويمي. سامحوا لي، la prochaine fois ان شاء الله ندير لكم des vidéos sur les massages, sur beaucoup de choses. سبحان الله، il y a beaucoup de choses à faire. كاين بزاف صوالح اللي نديروهم ان شاء الله. ان شاء الله ما يكون غير الخير. ورانا نحوسوا معاكم وشوفوا، هذه هي الطريق اللي جزنا منها la fois passée، واليوم رانا داخلين للغابة. كاين في السكان منا من اللورا كاين غابة. Voilà الناس ساكنين وعندهم البحاير وعندهم، mais من اللورا كاين الغابة. Mais ما شاء الله، يعني غابة ما شاء الله. شوفوا يا البنات، شوفوا الجو، جو هايل ما شاء الله. ما كاش. شوفوا البلوط في القاعة مرمي، plutôt ماشي البلوط، واقيلا القسطل ولا je sais pas c'est quoi ça. Non, pas السقوقو، هذا القسطل يا البنات، هذا القسطل. ها ماشي القسطل، non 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 non، هذا الفستق. تبندق. شوفوا يا البنات، شوفوا الريح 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 يا البنات. شوفوا التوت، شوفوا التوت يا البنات، شوفوا باش نوري لكم. شوفوا التوت، شوفوا نايضه في الغابة. شوفوا ها راني نحي في التوت. ساعات نحب ندير بها les couleurs تاع الماكلة، تاع je fais un peu كيما نقولوا la couleur تاع كيما حبيت ندير الكاطو تاع ال noix de coco اللي تحبوا يما. شوفوا البنات، شوفوا انتي تتمشاي ولا شوفوا الريح راهو يا البنات. شوفوا الريح، شوفوا الريح، شوفوا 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 يا البنات، ما شاء الله الريح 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 الريح. En plus, ouh là là là, là c'est trop. Voilà, يا البنات. Voilà, ها هي البنات، أنا خارجين. ها عاودنا ولينا من الطريق اللي جينا، نعاودو نروحو dans une autre place وين كاين الواسمو. اي ربي ان شاء الله. Hello. Voilà البنات، voilà ها voilà البنات، voilà voilà voilà. هانا نتمشاو، هانا نجولو. الحطة، السكات، كي تحبي في العقل تاعك تريحي تخرجي parce que ça fait partir un peu l'angoisse et tout. تتمشاي وتنحي كاع ضيقة خاطرك. ها نعاودنا ولينا البنات، voilà للزنقة تاعنا. Voilà mais هنايا السكان ويديروا لهم des parcs ويديروا لهم غابات موراهم يتمشاو. تشوفي les gens يتمشاو يخرجوا، وماشي بزاف، يخرجوا quelques-uns وكل ils sont véhiculés وكل. Voilà البنات، voilà نسلم عليكم ونقول لكم à la prochaine ان شاء الله. ربي يجيب ساعة الخير وان شاء الله ما يكون غير الخير، ونتلاقاو في فرصة أخرى إن شاء الله. هذه هي وهذا هو، وربي معنا وربي معاكم، ونسلم كاع على الحباب. Hello hello, good morning. ربي إن شاء الله يهنينا ويهنيكم. هذا واش نقول لكم. الموضوع تاعي كان على جل ال massage، parce que طلبوني بزاف اخوات، عيطوني en privé قالوا لي وراكي ما بنتيش هكذا. صافي كاين بزاف اللي حشموا، قالوا لي كيما تتيماك ما حبيناش نديرونجيوك، كنا عارفين باللي voilà راكي شوية ما راكيش bien et tout، حشمنا. Mais انا نقول لكم après ان شاء الله je vais essayer de vous faire des vidéos pour les massages ان شاء الله، وما يكون غير الخير. Voilà نعاودو.